أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم في كل خير. خبر مهم وعاجل، ولكن قبل البدء بالفيديو ندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. خوفا من زلزال مدمر، أهل اسطنبول يتجهون لهجرتها، وعالم بيئي يحذر من كارثة على خلفية الزلزال الذي ضرب جنوب تركيا في كهرمان مرعش. العالم البيئي جونار يالنتش: الزلزال الذي حدث الشهر الماضي جنوب تركيا أثار الخوف لدى سكان اسطنبول، ما دعا بعضهم إلى التفكير بالهجرة إلى مناطق آمنة أو أكثر أمانا، خشية من تكرار زلزال مشابه للذي حصل أو مثل الذي حصل في عام 1999، خاصة مع وجود توقعات بحدوث زلزال مدمر آخر في اسطنبول. نعم أصدقائي، على خلفية هذا الزلزال هناك عائلات كثيرة فرت من اسطنبول خوفا وهلعا من زلزال، وتنبؤات بحدوث زلزال في اسطنبول. طبعا رحلوا أو هاجروا اسطنبول إلى مناطق أكثر أمنا، إلى المحافظات أو الولايات الثانية. نعم أصدقائي، لا نلوم الناس على هذا الخوف، فالزلزال الذي حدث في جنوب تركيا راح ضحايا الزلزال كثر، تجاوز 60,000، فالله المستعان، ونسأل الله السلامة للجميع ولأهلنا في الجنوب التركي وفي كل أنحاء تركيا. وفي النهاية أصدقائي، وصلنا لنهاية الفيديو، وندعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله.